Bonjour tout le monde. اليوم حنديرو معاكم une recette d'un gâteau d'anniversaire. C'est un gâteau au chocolat. Il est très simple. ما حبيتش نكومبليكي فيه بزاف. فيه لو بسكوي au chocolat وعندنا لا موس au chocolat. هاد لو gâteau تقدروا ديروا لا فورم اللي حبيتو. هنا درت ان gâteau chocolat صغير باش نعطيكم une idée. تقدروا ديروه ساهل هاد لو gâteau. درنا une petite décoration très simple. هنا لي كوبو دو chocolat. درنا une petite décoration بلي كوبو دو شوكولا ولا فراز. فوالا ان شاء الله يكون عجبكم. ودوكا نخليكم تشوفوا معايا لا بريباراسيون كيفاش خدمنا لو غاتو شوكولا. الوغ هنايا عندي دو بسكوي، خدمت دو بسكوي او شوكولا. هنا لو بسكوي او شوكولا ما حبيتش نعاود ندير لا فيديو، ديجا خدمنا اون فيديو تاع لو بسكوي او شوكولا، نحطوه لكم في صندوق الوصف، تدخلوا في لو لين تصيبوا كاع لي زيتاب كيفاش خدمت لو بسكوي او شوكولا. الوغ هنايا نقطع 3 بياس. هنا يجيني اون بياس تاع زوجه. بيان سور نقطع بالبابي كويسون باش يجيني ساهل كي نخدم. هاد البسكويت بزاف خفيفه. فوالا بروميي بسكوي. هنا لي يجونا دو بياس، شوفوا كيفاش نديرها. فوالا هنا باش نوجدو لا موس وشوكولا. هنا في ريسيبيون عندي 3 جون دوف، 3 صفار بيض. هنا عندي 40 مليلتر تاع الماء وعندي 60 غرام تاع السكر. هنا نوجدو ان سيرو ا 30. لو سيرو تاعنا يكون خفيف. الوغ نحط 60 غرام تاع السكر، نزيد 40 مليلتر تاع الماء. غير نشوفو بدا يغلي، نحسب له دقيقه 2 دقائق ونطفي عليها. وهنا عندي اون في دو جيلاتين. لي في دو جيلاتين ما تخلوهمش بزاف في الماء سينو يذوبوا لكم. الوغ غير شفت لا في دو جيلاتين تاعي طرات، نحيتها ديريكتومون من الماء، عصرتها وخليتها دو كوتي باش نخدم بها. وهنايا عندي 300 غرام تاع لا كريم فريش ليكيد، طلعتها بالبيتران. شوفوا هاد لا كريم فريش هذه اللي يوتيليزيتها، هذه اني با سكري، فيها 35 غرام ماتيير غراس اون بليس تمتم تطلع. فوالا قلت لكم 300 غرام. هنا دوبت 250 غرام، 250 غرام تاع شوكولا نوار. استعملت هاديه. شوفوا نعطيكم ان كونساي، كي ديروا لي موس ديروا شوكولا دو بون كاليتي باش لا موس تاعكم تجي بنينه. هنا مازال ما دابتش، نعاود نرضها او بان ماري. هنا لو طون يوجد لي لو سيرو ديالي، لي 3 جون نضربهم بالفوي. اللي تحب دير باتور تقدر دير بالباتور. فوالا لو سيرو ديالي ا 30 راه واجد. السكر تاعي داب. لو سيرو ديالي كي بدا يغلي حسبت له دقيقه 2 دقائق طفيت عليها. دوك هكذا نحطو اون فيلي على لي 3 جون. وهنايا نحط لا فو تاع جيلاتين باش تذوب مع هذيك لا شالور. فوالا وهنايا الشوكولا نوار تاعنا. هنا راهي تياده مراهيش بزاف سخونه، نحطها هكذا ونحرك. هنا جو بريفير نستعمل لا ماريس. فوالا هي شوفوا تشد روحها. دوك كي نخلط لها لا كريم فريش تاع تطلق روحها. دوك هنا نحط شويه لا كريم فريش اللي طلعتها بالبيتران. هنا نخلط نورمال باش نرد لاباري تاعي خفيفه. وهنا نكمل نحط اون دو فوا. ونخلطو من تحت للفوق.
ونخلطو من تحت للفوق. هاد لاموس بزاف بنينه، نديرها بزاف لي زونترومي. فوالا لاموس الشوكولا راهي واجده. دوك نديرها في لابوش هادوي باش تجيني سهله في الخدمه. هنا عندي لي في ترونسبارونت، هنا درت وحده ودرت دوزيام، حكمت وحده وقطعتها على زوج. هنا متعودين معايا نخدم لو شوكولا اللي تجي في لا سيرفاس تاع لو غاتو ديالي. هذا هو الاطار اللي حندير به لو غاتو دانيفرسير. هنا دوبت شوكولا نوار، استعملت 150 غرام وزدت لها 17 غرام تاع الزيت، دوبتها او با ماري. هنا نحطها على لا في ترونسبارونت. كما قلت لكم 150 غرام شوكولا نوار، زدت لها 17 غرام تاع الزيت. هنا يفو با ديروا لاكوش تاعكم رقيقه باش ما تكسرلكمش لو شوكولا. هنا نشوف ولا تجي على حسب لو مول. نزيد نيطاليها. نشوف فوالا هكذا تجيني بيان. فوالا دوك هكذا لو بلاطو تاعي، شوفوا نخبطو هكذا باش تجيني اونيفورم. دوك هكذا لو بلاطو تاعي نديرو فريجيدير. شوفوا كي تكونوا في ايامات سخونين ديروها فريجيدير، دخلوها دقيقه زوج دقائق لو طون تشد روحها. ولا كنتو في ايامات باردين بلا ما تدخلوها الفريجيدير، خلوها على جنب هي تنشف لكم. كي يكونوا في ايامات باردين تنشف وحدها. الوغ دوك هكذا نديرها فريجيدير تشد روحها شويه ونجوزو نديرو لو مونتاج. فوالا هنا لحقنا لو مونتاج. عندي لا موس شوكولا اللي درتها في لابوش هادوي، عندي لو شوكولا ديالي اللي شدت روحها، عندي لي 3 بسكوي. الوغ توجور باش نبدا نحكم لو مول ديالي ونقطع لو شوكولا تاعي. انا نزير باش تقطع ليه ونحكم الموس، نسخنو شويه ونقطع باش يجيني ساهل. شدوا بيان لو مول ديالكم كي تقطعوا الشوكولا. هنا تقدروا ديروا مول اللي حبيتوه، كاري ولا مدور ريكتانغولار. ليسونسيال نعطيكم اون باز كيفاش ديروا ان غاتو شوكولا سامبل وبنينه. ونعاود ندوبهم ونخدم بهم لا ديكوراسيون. هنا لو سيرو ديالي، هنا شوفوا لو سيرو ا 30 درت له شويه ليكستري دو كافي. نحب كي ندير لو غاتو شوكولا نحب تجيني لو غو دو كافي مع لو شوكولا. اللي ما يحبش لو غو تاع لو كافي خلي لو سيرو تاعك يبرد مليح ومن بعد ديري ان كويير كافي تاع لا فانيلا. الوغ هنا لا بروميير دي شوز نحط لا موس او شوكولا. دائما كي تبداو في لي كوتيه. بسم الله. هنا شوفوا ما ديروش نكوش خشينه، ديروها رقيقه مع الاولى. انا نستعمل لا كويير كافي باش تجيني سهله. الوغ نيطالي لاكوش تاعي ما لازمش نديرها خشينه. هادي نحيت لها يدها باش تجيني سهله تدخلي فاسيلمون داخل المول.
فوالا. هنا نحط البروميي بسكوي. ونحي البابي كويسون يجيني ساهل. هنا نابلاطي شويه لو بسكوي تاعي باش يلصق لي مع لاموس وشوكولا. هنا نديرو لو سيرو تاعنا، ما نكترش بزاف، لو بسكوي بزاف خفيف، ندير غير شويه. كاين يحب لو بسكوي تاعو يكون بيان مشرب، وكاين اللي يحبو يكون مشرب غير شويه. فوالا. نحط لاموس. لاموس تاعي بدات تشد روحها، سي لي فيت على جيلاتينا. فوالا. ونحط دوزيام بسكوي اللي قطعناه اون دو بياس. فوالا البسكوي الدرني ندير هنا لو سيرو، نديرو غير شويه ما نكتروش، خاطرش ديروا في بالكم هذا هو لو سيبور تاع لو غاتو تاعنا. فوالا براتيكمون انا كملنا لو مونتاج. لو غاتو تاعي ندخلو في كونجيلاتور، نخليه ماكسيموم ساعتين يشد بيان روحو. نجوزلو بشانيمو كاع في لي كوتي، نديمولي لو مول ديالي ونقلب لو غاتو تاعي، نحطو سور لو كارطون تاع باتيسري باش يجيني ساهل. من بعد نحي لا في ترونسبارونت وتقعدنا لا ديكوراسيون. هنا لو شوكولا كي تنحو لا في ترونسبارونت عاودو ديرو هذيك لا ميم ايطاب اللي درتها مع الاول، سخنوا الموس وعاودو جوزو كاع في لي كوتي باش يجي الشوكولا تاعكم متحوفه ولا ديكوراسيون ترجع لكم. انا توجور نحب لا ديكوراسيون تكون خفيفه، ما تكونش بزاف ترو شارجي. نديرو دي كوبو دو شوكولا، ندير لا فريز تمشي بيان مع لو شوكولا، دي ماكارون. فوالا ديروا حاجه سامبل اي بو. ولا حبيتو يكون لو غاتو دانيفرسير تاعكم كبير تزيدوا في لا كونتيتي.